السلام عليكم الخوت، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هاد النهار كان عندنا الكرموس اللي يابس، جبدتو من الجبل. المهم قبضتو قطعناه هكا باش غادي نديروه الكحة العصمة مزيانة الصحة. المهم خدينا واحد 2 قريعات هكا، قطعناهم رقيقين صغارين هكا بزاف. اللي بغا يدير الثومه كيديرها، انا ما كنديرش فيها الثومه. انا نوريكم الطريقه كيفاش كنديرها. كنقطعها هكا مزيان، كنديرو في قرعه الدجاج كيكونوا زعما مزيانين نقيين، وكنزيد فيها الا كان عندك الزعتر كديريه، غير دابا ما لقيناش. وكديري حبه سوده، يا سانوج، وحبه رشاد. سلام يا بناتي، ازيكم؟ انتم كويسين؟ الحمد لله نسمعكم على خير. المهم النهارده عندنا تين مجفف، قطعته كده وعملتهم في زجاج ناشف ويكون كويس. اخذت تين قطعته كده، ولو عندك زعتر هتعمليه، وتعملي مع سانوج، يعني حبة سودا وحبة رشاد معه، وزيت بلدي تكون قديمة، يعني عام كده. ما تعمليش الزيت الجديدة، القديمة علشان تكون صحية. البنات كديري زيت البلدية، كتكون ديال عام الاول بحال هكا، وكديريها وكتصوبيها. المهم انا معكم دابا نوريكم الطريقة كيفاش. وبالمناسبة كاين عندنا واحد فورنا الباقي، ودرنا له الزعتر، فورناه الكسكاس ودرنا الزعتر وصوبناه. هانتوما غتشوفوا. والبنات التين اللي بقى المجفف اللي بقى عملنا فورناه وعملناه معاه الزعتر، وباتي عملنا حبة سودا تقريبا، نقول ملعقة صغيرة على حسب المقياس اللي عندنا هنا. انتم حتشوفوا حبة السودا دي هي السانوج اللي عندنا، حبة السودا وحبة الرشاد، هو ده. وتعملي زيت بلدي، زيت زيتون، زعما زيت البلدية. هذه عندنا القديمة ما شاء الله. تعمليها وتخليها تقريبا اسبوع، تكون في مكان ظالم علشان تاخدي ملعقة صغيرة وكل صبح كده. ده عندنا الكرموس اليابس فورناه كسكاس. ودابا كدير ماما ديك الزعتر كتصوبو عليه، وتبارك الله اللي كتاكليه كيجيك مذاق ديال الزعتر، واخا يبقى لك هكا ما كيضيعش. المهم داتين اللي قلت لكم مجفف فورناه في الكسكاس، وعملت له الزعتر، وبتخليه تخلط الزعتر كده كويس، وتخليه يبرد شوية، وتمليه في الكيس برطمان او عندك علبة كده كبيرة، وتعمليه بصحة وعافية على قلبكم. انا بديكم فوائد للصحة كويس. ما تنسونيش من اللايك والاشتراك، وفعلوا الجرس علشان اي حاجة عملتها تبان عندكم، وعملوها على الاصحاب والاصدقاء، واعملوا لي لايك والاشتراك. بقت اللايك والاشتراك قليلة، من فضلكم. باي.